سوري، واحد من سوريا، لاجئ سوري في الجزائر، تزوج مع 12 وحده، اسمها قضية نصب واحتيال. تزوج مع 12 جزائريه، وكاينه وحده جزائرية لاباس بها ولا صاحبه شركة ولا ما فهمتش مليح مليح. l'essentiel نصب عليها في 12 مليار دينار سنتيم، 12 مليار سنتيم. معناتها يدق ناقوس الخطر باش هذا انسان قدر كيما يقول لك يستغفل ولا يكلخ ولا ما باش كيفاش، انا ما رانيش فاهمه كيفاش قدر يتزوج بهاد البنات والعائلات تاعهم موجودين. السلام عليكم، مساء النور جميعا. نسيت باش نقول لكم مساء الخير. على بالكم شفت الخبر الدنيا دارت بيا، وكنا هضرنا على اي درجه ثقافات مختلفة ولأي درجة كي جاو السوريين وجات المسلسلات ومنا صرا واحد شغل واحد un déséquilibre عند الجزائريات. مانيش نهضر على كاع الجزائريات bien sûr، mais ما كاش اللي ما سقساتش روحها كي بداو المسلسلات وكي بداو السوريين يجيو، علاه الرجال تاوعنا ماشي هكذا؟ علاه les hommes algériens sont pas romantiques؟ علاه نتوما ماشي دايرين هكذا؟ علاه نتوما ما تعرفوش تهضروا؟ mais j'ai jamais cru، jamais cru باللي يقدر سوري واحد، راجل واحد، يكلخها العشرات العائلات، يقدر يكلخها لهم، يتزوج بهم. ومازال ما فهمت كيفاش مازال الناس تزوج بناتها بالفاتحه، ماش تعقد معاهم، parce que لو كان عقد على وحده برك لو كان خرجوا في السجل المدني تاعو بلي هذا كان مزوج مع واحد اخرين، ولا الا كانوا كاين اللي يجملهم وتزوج بهم en même temps. معناتها لو كان عقدت مع هذه الانسانه، لو كان والديها ولا خاوتها ولا ont fait attention على العقد وعلى الحياة تاع بنتهم وعلى المستقبل تاع بنتهم، يفيقوا rapidement بلي هذا الانسان بالك راه داير تعدد الزوجات وراه عنده زوج نساء ولا ثلاث نساء. ما تخلعتش من عملية النصب parce que كاين بزاف الناس تكلخ لهم، و surtout les derniers temps دركا في الجزائر ما فهمتش ترتقت فينا ماسوره تاع النصابين والمحتالين بزاف. تخلعت كيفاش قدر انسان واحد، وبين هدايا اللي راه يكلخ لهم، باين la manière، la façon، l'art et la manière de faire les choses تاع الناس هذوما تاع المشرق اللي هما يعرفوا يهضروا، يعرفوا يكلخوا وعندهم لسانهم محلو. ما يهمونيش انا يهضروا ما يهضروش، وانا مانيش نتهم في السوريين كامل ولا عينه منهم داروا في البنات في الجزائر داروا رايهم. ما فهمتش حنا وين كنا ولا وشنو هو، وعلاه ما قدرناش نعطوا ال confiance لبناتنا، علاه ما عطينا لهمش ثقة في نفوسهم، علاش مازال ما قريناهمش باللي الدنيا هذه ماشي هضره، علاش كاين بنات مازال تتكلخ لهم بالكلام وبانتي شابه وانتي مليحة وانتي كذا. علاش شغل واحد ال vide، واحد ال gap خلى راجل واحد سوري واحد استغل هاد الفرصه، استغل le manque de confiance، استغل manque تاع هذيك الكلمة المليحه اللي تسمعها المراة، وعشا خاضينا 12 وحده، وعشا ناصب عليهم كامل، وكاين اللي خلاها بالدراري. مخ تاعي راه حابس قسما بالله، مانيش نقرا في les commentaires تاعكم. Ça m'a fait trop mal, ça m'a fait trop mal, ça m'a dérangé. Qu'en 2022، خلاص رانا في 2022، مازال كاين بنات تتكلخ لهم، ومازال كاين قوجا des familles مازالهم يمدوا بناتهم facilement، مازالهم يمدوا بناتهم الناس لاجئه ما عندها حتى حق في البلاد هذيك. au moins الناس اللي ما régularisاتش روحها يا سيدي، كي يكون خدام، يكون باين، يكون ما على باليش انايا، تعرفوا كيفاش داير، تميزوه، تشوفوا، it's okay تمدوا بناتكم الناس ما تعرفوا عليهم لا اصل لا فصل. جاونا سوريين، جاو اكراد، جاو ناس لاعبينها سوريين. bon مع الاول تكلخت لنا كامل على كل حال، وشغل باسم العروبة وباسم الاسلام، je suis d'accord، mais راك تشوف باللي بنات في البلاد ويروحوا غير البنات الصغار تاع 20 سنة، 22 سنه، اللي مازال دايها دي ومازال ما تعرفش، وزيد ماليهم الغباء حتى يعشوا بنات في عمر الزهور، وحده مطلقه، وحده هاربه مخليها بوليدها، والبنات les dépressions ومستقبل ما كاش. طفله هذيك اللي دالها دراهمها. Non ماشي الشح، non ماشي الشح، الرجال اللي راح يستشفاو. Eh ben je vais vous dire دركا، je vais vous responsabiliser un petit peu. الرجال تاعنا تاع الجزائر اللي عمرهم. ما قال بنتو بنتي انت شابه، ولا بنتي انت حنينه، ولا بنتي انت شاطره، ولا بنتي راني هنا تكي عليا، ولا بنتي انا je te fais confiance. الرجال اللي ولاو غير حابين يليكيديو بناتهم. مالك راك تقول الشح، هذا سوري ولا كردي ولا كحلوش ولا بيض. وما رانيش نهضر على الجناس وما رانيش نهضر على les races، و je suis pas raciste، vous savez très très bien. Je suis raciste contre اللي يجي يضرنا. Je suis algérienne، ما نسحق حتى واحد دوكا يبدا يقول لي العروبه، الاسلام، سوري خونا، لا، je m'en fous، je m'en fous. مادام لحقتوا لينا ولحقتوا تكركروا بنات الناس، بنات الرجال، ولحقتوا تكلخوا لهم، ولحقوا الناس يمدوا لكم بناتهم. وش معناتها انا نمد بنتي اللاجئ؟ اللاجئ ما عنده حتى حقوق، يقدر ما يقعد، ما عنده حتى حقوق حياته كاع. معناتها نمد لك بنتي، اول حاجة الجنسية يقدر يديها، الجنسية لولادو automatiquement. ثالث حاجه، واش معناتها عطيتك بنتي؟ معناتها دخلتك فيا في المجتمع، في العائله، درت فيك لامان، ناسبتك وانت ما عندك والو، باش مع الاخر يجوا يتقعدوا ببنات الناس، باش مع الاخر يجوا يطلقوهم ويهربوا ويخلوا لهم الدراري. راكو شفتوها في التلفزيون. كنت نقول بالك هذا واحد، زوج، ثلاثه، c'est une minorité، صرات une histoire تصرا. دركا راهم طاي طاي، ما على بالهمش كاع، ما ولاو يحشموا، ما ولاو يخافوا. وزيد البنات اللي مازالهم يامنوا بالهضره، مازال كي تامني باللي كي يجي يكلخ لك يقول لك انت شابه وانت حلوة وانت بنا. يا فيقوا فيق يا بريق، فيقوا فيقوا. قد ما تكونوا حيليين في هاد الدنيا قليل، وقد ما انت tu fais confiance à ta fille وتعطي لها la confiance في روحها. نتوما لا لا، نتوما لا لا. انا وحده عمري في حياتي ما قال لي بابا انت هايلة ولا انت دايره. يما كانت تقول لي، روحي قلتها في الكتابات قريتها، عمري ما قال لي بابا ولا نسمع بابات. وحده نعرفها في الجزائر قالها je t'aime، قالها نحبك بنتي، كبر فيها la confiance، عطالها الحنانه. قالها الطفلة كي تسمع الكلمة الاولى تاع نحبك من عند باباها، من عند الراجل الاول في حياتها، الراجل اللي راهي تشوف فيه هو le modèle تاع الرجال، هذاك هو اللي يعطي لها la confiance. علاش راني نهضر على la confiance؟ parce que لو كانت كاينه هذيك الكلمة الطيبه، ولو كانت كاينه la confiance بين البابات والبنت، والله ما يكلخونا البنات تاع 20 سنة و22 سنه، ويجي كافي ويجي حيوان ويجي لاجئ ما يسوى الشعره، يخرج لي سوري يهضر لي. اليوم نقطعوه في الفيسبوك. شوفوا تجو تاكلوا تاجروا، je m'en fous. رانا شفناكم كيفاش تدحلبوا، كيفاش تهضروا، كيفاش تلعبوها زعما ناس ملاح. يجي السوري ولا peu importe عربي منين تكون، تهدر لي تقول لي نتوما الجزائريات فيكم وعليكم، ناكلك اليوم في الفيسبوك. ان شاء الله l'expérience تاع البنات تجوز. علاش درت هاد live؟ باش البنات اللي راكم مازالكم طامعين، هذا تركي، هذا سوري، مانيش نقول لك ما تعامليش ومانيش نقول لك ما تزوجيش مع الناس عندهم جنسيات اخرى. حلوا حلوا برك عينيكم، تعلموا تتعاملوا مع الناس بالراس ماشي بالعاطفه. اتعلمي تهضري مع انسان بمخك. العائلات اللي راكو تشوفوا فيا، حبسونا هذيك انا بنتي نحوس لها غير لهنا ومعليش وخلي تتزوج وخلي تروح، والسوريين ناس ملاح باب الحاره. فيقونا شوية مع راسكم، عرفوا لي من راكو تمدوا في بناتكم، عرفوا في يد من راك تحط يدك. وقتاش حنا الجزائريين امنوا بالهضره؟ وقتاش حنا الجزائريين يجي يكلخها لنا واحد بزوج دورو هضره، بزوج غرام، 2 غرام تاع هضره شابه؟ من وقتاش؟ علاش راكو ترموا في بناتكم؟ علاش حبيتوا؟ علاش الزواج هو اكثر حاجة تشوفوها ضامنه للمستقبل؟ ها مرموهم لكم وهما دريات. علاش نهار كامل نتوما طبعوا في البنات تزوجي تزوجي؟ علاش؟ علاه ما تخلوش بناتكم يخموا بالعقل؟ علاش ما تخلوش بناتكم، علاش ما تعطوش لبناتكم هذيك la confiance اللي بيها تواجه le monde entier؟